اهلا وسهلا ومرحبا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ على خير وبخير، احوالكم طيبة، كلشي تمام. الله يعطيكم ما في النية ديالكم، الله يخلي لكم اي حاجة عزيزه عليكم ويرزقكم الصبر فحال اللي رزقني الله انا الصبر. باغية نهضر ونقول بزاف ديال الحاجات. كتعرفوني دائما كن éviter اي موضوع في السوشيال ميديا، انا برك عليا غير المشاكل ديالي، غير الظروف ديالي، غير الحياة ديالي. شوفوا فهاد les stories اللي غتشوفوا، انا عارفاكم كاملين كتعيشوا في ظروف، كاملين خدامين، كاملين هازين المسؤولية، كاملين عندكم وليداتكم والديكم. عليها ما نهضرش على هاد ال sujet هذا، حيت كاملين حنايا مغاربة مسلمين كاملين vraiment كنعيشوا نفس الظروف. عليها حتى شي واحد ما زعما يقول انا كثر وانا كثر. mais بالنسبة لي في السوشيال ميديا خصني ضروري نهضر. فاهلا وسهلا بكم. اهلا وسهلا. قد ما هاد المواضيع كنتهرب منها وما كنبغيش نهضر فيها نهائيا وكن éviter، حيت الهدف ديالي من السوشيال ميديا هو انه نخدم، نصور مزيان، نحاول نطور من راسي، نشارككم معايا في البلدان اللي قدرني عليهم الله سبحانه وتعالى انني نمشي ليهم. ال concept ديالي كيتطور بشوية بشوية. هادشي ما كيعنيش انني ندخل في حرب باش ندي بلاصة شي واحد، نوسخ الصورة ديالي باش يطلعوا لي les followers ويتزادوا لي les vues، حيت في الاخر انك نتينا مشوهة، مخسره الصورة ديالك، l'image ديالك خايبة. المشكل شكون كيهضر عليك؟ غير الانسان اللي نتينا عطيتيه قيمة من النهار الاولاني، انتينا اللي قبلتي يكون معاك. ملي كدور الدورة كتجبر راسك نتينا اللي عملتي هذا الشيء. alors كيصيفطوا لي الناس كيقولوا لي خوله عافاك حيد شكاية، ما تدعيهاش، عندها 4 العواول حس بها. انا ما ادتنيش غير هي بوحدها. بزاف من نهار اللي دخلت من السوشيال ميديا كنسمع الهضرة على راسي. انا واحد الانسانة قوية، دوزت ما اكثر وما اكفس، عادي ماشي مشكل. ان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا ان تصيبوا قوما بجهالة وتصبحوا على ما فعلتم نادمين، صدق الله العظيم. ولكن تلاين ضروري وحده غتخرج من الجنب وغتخلي هاد الناس عبره في المجتمع. ولكن معاك نتينا بالضبط انا كنوجه لك دابا رسالة. انا خصني نقول لك دابا شنو غتعمل. غتشبر يدك وغتبوسها من هنا ومن هنا، حيت لاول مرة غادي نهضر عليك في ستوريات ديالي، غادي نحقق لك الحلم ديالك اللي هو ال buzz مع انسانه مريضه نفسيا، انسانه مريضه بخوله الغرافي الشرقاوي. عائلتي، خالاتي، عماتي، حبيباتي، عمامي، ملي غيشوفوا هادشي عليا شنو وسخ واحد الانسانة طلعاتك وتتبعدك على الشوهه اللي كنتي فيها من الايامات ديال اللايفات. انا ما غنهضرش على les drogues والادمان وداكشي كامل، انا في راسي وانتينا عارفه هادشي في راسي. ما غاديش نهضر على هادشي ونقول انا جيت جبرتك كتعمل هادي ولا جيت جبرتك كتعمل هادي، non. انا في خبارك علاش كنهضر بهاد. اقسم بالله العلي العظيم ما غادي نسمح لك ولو ما نعرف شنو يوقع، حيت بغيتي تخسر الصورة ديالي، قهرتي بيا، عرضتي عليا الناس، كتبكي عليهم في appel vidéo، كتقول لهم هضروا على خوله، زيدوا معايا، انا عندي بالدليل والبرهان. شتي انا عندي محاميه ديالي في الانستغرام، الا انت هنا كتعرف محامي حتى كيوقع لك شي مشكل، انا عندي محاميه معايا خدامه في الانستغرام، هي حديه انستغرام اكثر مني. ملي كتشوف شي واحد كيهضر عليا هي كتسكريني وكتمشي مفاوض قضائي وكتمشي وكتبلغ شكاية. نخليك درس في الحياة ديال السوشيال ميديا باش تعرف ال buzz على حقه وطريقه كيفاش كيمشي، واش bad buzz ولا ال buzz مزيون. عملتي شي محتوى مزيون، سافرتي، بارطاجيتي مع الناس شي حاجة يستافدوا منها. بغيت نقول لكم ما غنشكر لكمش راسي وما غنقول لكمش انا بنت الخير، وانا واحد الانسانة ميسوره الحال، الحمد لله. ربي كيعطيني على قد نيتي، كيرزقني من حيث لا احتسب. كنعس وانا مرتاحة، ما مأذية حتى شي واحد، ما نقدرش نعس الى ضريتك غير بكلمه خايبة. الا قلت لك انا في خبارك علاش كنهضر بهاد الالفاظ، حيت انا عندي ناس، عندي جيش كبير بلا ما تخيلوش مع راسك، ما تخيلوش ما قدرتيش تدخلوا لراسك، اللي كيحترمني كيوقرني. انا كيسحب لك انهم كيصيفطوا لي حاجات خايبين، غير انت مشوها وصافي. عافاك خوله ما تهضرش عليها. ودابا كنت عندي الوقت ديالك كنت غنزل المغرب وغنعمل هادشي كامل وغنتسنى مع الوقت. قلت هادي خصها نعمل لها الحد، يا تمشي لطبيب الحمق يا تمشي تربى. اسمح لي خالتو، سمحوا لي خوتا، دراري رجال، نهار اللي عيطتي لي قلتي لي اجي عندي عمل لي ستوريات، ما عندك حتى شي مشروع اللي يخليني انا نجي عندك نعمل لك publicité عليه. قلتي لي اجي عمل لي ستوريات، كادي تجي هادي، عرضت عليك، عطيتك على يهضر معاك. علاش قلت له هادي انا ما كنثقش فيها؟ علاش ما كنثقش فيك؟ كنت هنايا ماشية في الدار ديالي، ربة بيت، بديت دقه دقه. انت هنا في ديك الساعة كنتي مشوهة، اللي جا كيصطم عليك كيعصص عليك، كلشي مجرجرك. ملي كنجي نسمع عليك الهضرة كنسمع غير فلانه قال. ما غتجبرش معايا نهائيا المشكل. يعني واخا تكون عندك ماضي خايب مرة، عمري نعايرك به، عمري نقول عليك شي حاجة واخا انا عارفاها فيك ما نقولهاش عليك. شحال من مرة كنقول لك طلع ال niveau، عمل هادي، عمل reel، تجيبني les ventes privées ديالك كتقولي ما كاينش اللي كيطلع لي les ventes privées قدك، وكنقول ماشي مشكل. عرضتينا انا وعلاء، خليت علاء يهضر معاك يتكلف باش نهار اللي غتجبد، حيت انا كنت عارفه هذا النهار غادي يوصل. انا عارفك مريضه، عارفك مريضه بشي حاجة اسمها ال buzz، كتجري لك في الدم ديالك. خوله كوين، ها باش تعرفوا هاد الرسالة موجهة لينا. نوفل اللي عنده clinique ديال صوفيا، اقسم لكم يمينا ما يحتاج نجيب 60 حزب، كنحلفوا فيه لظروف قاسية جدا، قاضي، طبيبه، مسالة حياة او موت، ماشي social media. غنجيكم دقه دقه. لنفترض حبيبتي انتينا ما كتعمل والو، انتينا ملاك فوق الارض، مسكينه شابه طموحه، عندك اهداف، عندك غاية من الحياة. لنفترض ضرباتو ما خلات ما قلت فيه، وطبيعه الحال عن سوء التربية بان من les audios. علاش كنقول لكم انا ديك الانسان فايت في ال social media، شنو مدوز في حياته وشنو كيدوز دابا ليومنا هذا. علاش هادشي كامل؟ هانتينا وها خوله بقات ماشية، ما عجبكش الحال. اول حاجة بديتي بها هي ال concept ديالي ديال do you follow me، بغيتينا في عاود انا اللي كنعطي 100 درهم، تينا باغية تعطي الايفون. ثانية طلاق، واش كاينه شي وحده كتعاند مع وحده في الطلاق؟ كيسحاب لك دابا انا طلقت ولا عملت concept، كيسحاب لك انا كنفكر في حالك، التفكير ديالي في حالك ديال ال buzz. هذا اسمه bad buzz. filler، botox، تكساس، les extensions، تصوير professionnel، وعمل لي بين قوسين تصوير professionnel، مخليتي ما عملتي وكملتيها بنوفل، طيحتي مع مرات باك. الوقت اللي كنت كنشوفك كتشوه براسك، في راسي انك حزداني حقده عليا وكل شيء، وانا كنعاونك في الخدمة ديالك وكنجي وكنصور لك وكتقول لي زرب على هاد الناس دغيا. لنفترض هاد الانسان عمل لك هادشي، هاد الانسان ماشي مزيان، شدك ليلي انا شدك ليلي، صيفط لي audio مسرتباه، كتسجل ال audios ديالي زعما باش زعما انا تشوهني. انا خصك تعرف واحد الحاجة، انا انستغرام عارفه الحدود ديالي فيه، عارفه فوقاش ننزل، شنو نقول وشنو ما نقولش. عرفتي علاش انا كنتعامل هيدا؟ هذا كنعتبروه مصدر عيش نفرغ فيه الطاقة الايجابية ديالي. تعجبني الكاميرا شحال هادي، عيب بزاف بزاف، اقسم بالله صعيب انك تقارن راسك بوحده كتحب الخدمة ديالها بالتصوير، الطاقة الايجابية صعيب بزاف. واخا تخلص فلوس مر مليون مر مليون، تدخل عند الناس صحابي تقول لهم نعطيكم 2 مليون تعايروا معايا. اقسم لكم يمينا ان هاد الانسانة هي تهجمت على ديك السيد، هربشاتو من عنقو هنايا. فانتم عارفينها مزيان قبل منا بسنين في ال social media، ملي كون كان باغي يضربها هو اللي غادي يمشي فيها ماشي هي. ضرباتو ما خلات ما قلت فيه، وطبيعه الحال ما تعطيهمش قيمة وهما مخلصين غير قدا وقدا. كنقول لك لا، انا كنخدم professionnel، خصني نعطي قيمة لكل وحده، وكتستريسيني في الخدمة ديالي مشيت نطلع. اما انا ما كيهمنيش، انا تخلصت مشيت في حالي، خدمت الخدمة ديالي ومشيت في حالي. انت باش تحافظ على l'image ديالك في هذا الوقت وتخدم، خصك تكون خدامه مع ماركات مزيونين كيخلصوا مزيان، كتعمل لهم ستوريات مزيونين، كيخدموا معاك 3 شهور كيزيدوا معاك 6 شهور، وما كيسخاوش بك، كيبقاو معاك عام وعامين و3 سنين. نقول لك صعيب عليك تقارن راسك بخوله كوين. جيت من دبي صافي، داكشي اللي نداخل كان عندك خرجتيه لبرا. خلاني ضربني جر لي سناني عمل لي فعل لي، وخوله تن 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 اشنو كتعمل واشنو كتعمل واشنو كتعمل. واش انا عملت لك شي حاجة؟ انا ما نقولش حتى عملت فيك الخير، ما كنمنش على الناس في سبيل الله. خلصتيني حيت كنستاهل اكثر من داكشي اللي خلصتيني عليه، ولكن حيت نتينا بنت مدينتي كنقول دوزه ماشي مشكل، غادي نكتفي بهذا القدر عليك نتينا كنبارطاجيه معاكم. كنعيا نهار واحد في السيمانة كنعيا وما كنبغيش ننزل فيه ستوريات وهيداك، وكنبقى نطلع عليكم مرة مرة. ما عنديش الوقت انا ديك التفاهات، كنسميهم تفاهات، هادو كنسميهم هلوسات. انا باغية نخدم حيت عندي والديه في ظهري، عندي بنتي عندها المستقبل ديالها. تجي دبي ولا الامارات تسمى مصطلح خايب، ما خصنيش داك الشيء. مربيه ومؤدبه وصبوره ومكافحه، ابى من ابى وكره من كره. ماشي نعس الى ضريتك غير بكلمه خايبة، الا قلت لك حسبي الله ونعم الوكيل ما نقدرش نعس، كيبقى الضمير ديالي يأنبني. انسانه عندي ضمير. نسى اليوم هذا الموضوع، غادي نقول لك برافو ليلك، ها يا خوله كوين هضرت عليك، كنتي كتصيفط لي اوديوات بسبابك او بسبابكم انتينا وعلاء باش وصلت انا 100 ديال les vues في les stories بسبابك خوله. شكرا، عمري ما نسى لك هذا الخير. نهار ديال عيد ميلاد بنتي قال لك ما تمشيش عندها، لا تينا كنتي غير خصك تطلع. عارفه ان خوله تينا عارفه خوله زبقك ب 100 سنة ضوئية. عملتي من حبه قبه وكتهرس في المراية وتزيجان وتندب في وجهك وديك الشيء، قطعت عليك العربية ورجعتي ورغبتيني. انا والله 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 وماشي مشكل ودوزت عادي. اللي يخليها تمشي حتى لتركيا وتمشي تنجر سنانها باش تهضر عليا انا حيت درت فيها سناني وتجبد اللي ما فياش. واش انا وجه داكشي اللي قالت عليا؟ في الصباح نصور لكم، في الليل نصور لكم، الروتين ديالي كامل، الروتين ديالي كامل كن partager ه معاكم. كنعيا نهار واحد في السيمانة كنعيا وما كنبغيش.